شنو عندك قطوس يطير؟ كيفاش جابوا ال tour Eiffel في centre-ville؟ هذيك هي عشت، ما صدقتنيش جبت روحي. صدقني انا اول مرة طلعت ل septième étage انت في الحومه، اعلى حاجة عندنا في السطح، ما يخليوش الناس الكل يطلعوا خاطر فيها حمام، فما شكون يتفتف في الحمام. مشينا راهو ولا لا نسرق في الحمام صح. باب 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 ملا vue يا تزر، الوتله ولا لوح باب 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 باب. وست ما قلتلكش حاجة اخرى، انا اول مرة نمشي للوتيل انت باش نعيش هوني، ثاني باش نقول لامي نكريهوني. يا تزة شو ال rond-point نتاع قبيلة مزغرو؟ يا ودي rond-point كاو صغير، انت العباد ولا تقولنا مال صغير على الاخر. انا لا هذاك الكل فهمتش كي تطلع يا اخي العباد صغارو، شو كان راجل شو لابس كاسكيت حمراء شو ما صغرو. نحكي معاك. يزي يا تزة يا تزة يزي. فدلك معاك. ما يسمعكش يا تزة، انا الفوق. لا نهبطوا اللي تحت اللي تحت. هاي برا نهبطوا. شو زدت كبر شوية. يا راشد. برا عاد على تزة كي يبدا. لا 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 صعب. هاي نهبطوا لل étage الخامس ال quatrième. ترورورو انت شو راشد؟ عامل هو يمشي ويكبر. اسمع خلينا نمشي نهبط نحكي معاه. السلام عليكم صاحبي. السلام يا ودي، من غير ما تبوس، من غير ما تبوس يا اخي، تعرفني باش تحكي معايا. انت باش نعرفك بركة، نعرفك مريتي صغير. شنو عندك قطوس يطير؟ كيفاش جابوا ال tour Eiffel في centre-ville؟ هذيك هي عشت، ما صدقتنيش جبت روحي.